البنات خياتي، شراكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم رانا في ساحة شهداء، جبتكم معايا باش نشوفوا المحل تاع ابو يوسف. البنات السلعة قوة، جابوا واحد les modèles، واش نقول لكم، ما شاء الله. البنات هنايا رانا كيما الحانوت هذا تاع اللي يبيع la crème برا. البنات هنا الدخلة تاع المحل. اقعدوا معايا البنات نشوفوا واش كاين واش ما كانش. ايه هذا الموديل بزاف شباب البنات، nouveau modèle، voilà. Les couleurs كاين هذا الموف وكاين هذا ال blanc، blanc cassé. البنات شوفوا الفيغ شحال شابه. والسعر عبود شحال؟ 650. 650. البنات مرحبا بكم معايا، شوفوا واش كاين جديد نهار اليوم. عبود مرحبا بك معنا. واش كاين جديد اليوم؟ هذا deux pièces. هذا deux pièces جديد، موديل جديد. شحال دار؟ 700. 700,000، voilà تاع الصيف. شوفوا les couleurs البنات، هاد la couleur deux pièces بزاف شابه، sans manches. Voilà شوفوا البنات شحال السومه؟ 700,000. 700,000 البنات. ساعدوكم فيها. OK، معنا هذه ال deuxième. هذا الموديل جديد دخل. موديل جديد. Voilà، هذا الموديل دار 450 عبود. 450 قفطان. Voilà فيه 150 مدام. فيه les couleurs و les tailles، voilà. عندك هذا الموديل 380 البنات، شوفوا 380، voilà. شحال هذا الموديل؟ 650. 650 البنات، فيهم les couleurs و les tailles. هذول حبات دوك الخميس والسبعة. ان شاء الله. البنات كاين هذه ال vert pistache دارت 480,000، كاين هذه ال rose 480 كيف كيف، هذه ال grenat، هذه ال rose، هذه ال vert pistache 550 chargé. البنات جماعة اللي تحب القفاطن chargé، كاين هذه ال vert. Voilà البنات شوفوا les couleurs، شوفوا les couleurs بزاف شابين البنات، شوفوا بزاف بزاف شابين. 650,000 مدام، بزاف شابين. صحيح عندك Oui spécial تاع هذا المحل. البنات شوفوا الجبة هذه 200,000، شوفوا يديها منا، voilà يديها بزاف شابين. هذه تاني، هذه ال bleu البنات، كاينه هذه 350 البنات style قفطان. كاينه هديه، هذه شحال الفغ هذه عبود؟ هذه شحال؟ هذه شحال؟ 280. 280,000 البنات. شوفوا هذه تاني 280. ورينا هذا قفطان جديد دار حاله عرض خاص 550. كاين هذه تاني 280 البنات. كاين هكا 3000 البنات، كاين هذا الموديل 3000، كاين منا تاني 3000، كاين هذا الموديل chargé. قلنا ال orange هذا 300,000، ال grenat هديه شوفوا بزاف شابه. عندنا الفاغ هذا chargé تاع وحده عروسه اللي تخبي les trousseaux كامل، شوفوا اللي تجهز، شوفوا بزاف شابه 300,000. كاين هذا ال bleu ثاني شباب 300، هذا الموديل ثاني. عندنا الفاغ، عندنا هذه الموف، شوفوا منا البنات les couleurs بزاف شابين البنات. غير الصل 300 كلها. Voilà تحل تجيك وحده عروسه دير لها des bons prix. طبعا parce que تدي عليك شحال من جبه. شوفي البنات شوفوا معنا هاد القفطان راهي لابساتو الطفلة دايرة 750,000. شوفوا ما شاء الله البنات، هي صح عندها la taille ما شاء الله. جاها بزاف شباب البنات. بصحتك اختي. عبود نبداو منا. شحال هاد la robe noire؟ هذا 650. 650. تاع الصبايا البنات. Voilà. في الظهر. شحال هاد الموديل عبود؟ 650. 650 الف. جديد هذا. Voilà بزاف شباب. Voilà. هذه الرشمه. هذا الرشمه، هذا باليدين، بزاف شباب. جديد راس ماله. Voilà ثاني 650. 150. Voilà زيدوا لنا ال bleu بال beige ثاني شباب. هذا classe بزاف شباب. بزاف شباب إيه. هذا غير جديد هذا الموديل. كان جديد هذا. Voilà ورينا برك les modèles اللي عندك جدد. حبوا دخلنا جينا وصورنا. Voilà. سهل سهل. ما كاش مشكل يدير لك des bons prix اختي. الله فيك يا ما مدام. كاش مشكل. هذا ثاني 650. كان عندي هذا القفطان جبته جديد. Chargé هذايا. شحال هذا؟ هذا جات 850. 850. فيه les couleurs تاوعو. كاين les couleurs. Voilà شوفوا عريض ما شاء الله. Les couleurs تاعو. ماذا بك تجيب لنا les couleurs. كاين هذا ثاني جديد. كاين هذا الموديل ثاني 650 الف البنات. شوفوا يديه، شوفوا يديه ما شاء الله البنات. شوفوا les couleurs بزاف شابين. Voilà زيدوا لنا ال grenat، ال grenat ثاني بزاف شابين. هو فيه ثمان الوان. هذا واش كاين؟ بين les modèles البنات. شوفوا ال rose بزاف شباب ال rose. Voilà. هذا نقل في الكرة. شوفوا الباج ثاني شباب البنات ما شاء الله. OK. البنات شوفوا معنا les robes كاراكو. شوفوا الموديل تاع la veste ال mauve بال rouge. Voilà شوفوا هاد ال modèle ال vert بال bleu nuit ثاني بزاف شابه ثاني. شوفوا الموديل تاع ال bleu، شوفوا تاع la veste كيفاش مخدومة. وشوفوا معنا هاد ال grenat، la veste grenat، شوفوا كيفاش مخدومة. شوفوا ما شاء الله البنات. هذا 650 على ال solde. 650. ابو يوسف مقصود. Voilà كان 750 راهو 650 برك البنات. البنات جبنا لكم les كراكو غير ال top، غير العروسة البنات. كل وحده عروسه هذا الفيديو spécial ليها باش تشوف les modèles اللي راهم يدوروا في هذا الصيف. Voilà معنا هذا الموديل، شوفوا ما شاء الله. Voilà شحال دار هذا الموديل عبود؟ هذا فيستا مليون، complet مليون ونص. Complet مليون ونص. هذا ال rose ساتا البنات باش تشوفوا. دوروا لنا الموديل نشوفوه. Voilà البنات شوفوا يديه طواله. فيه 8 les couleurs. فيه 8 les couleurs. شوفوا ال blanc، دور لي تشوفوا ال blanc. شوفوا voilà هذا الموديل بزاف يحبوه الناس. Voilà هذا جاكي شباب. شوف. Voilà ال rose هذا ورينا ثاني مدوقة شباب. كراكوت على كراكو تصديره بزاف شباب. شوفوا شوفوا chargé. Voilà شوفوا شوفوا هذا يديه حر ما هذا، شاء مخدوم الله. باليد. موديل مخدوم باليد. Voilà ما شاء الله. شوفوا دورنا شو doublé هذا عبود. Doublé حر اولاد. شوفوا doublé. شوفوا doublé. Voilà هذا السعر خاص. Voilà شوفوا السروال تاعو البنات. بصح كيما راكم تشوفوه كيما تديوه، ماشي تقولوا لي وريت لنا حاجة وندو حاجة. Voilà. شوفوا بالطربوش تاعو. شحال complet؟ على الخاص. ما حبيتش تقول على معليش. البنات شوفوا هذا الموديل هذا مخدوم على الذهبي كيما على الفضي. شوفوا ال bleu شوفوا بزاف شباب. هذا شعره حره مشغول بالايد. شعره حره. هذا spécial العرايس. Spécial العرايس. كان عندي منه 5 حبات كان راح بقات الاخيرة. Voilà شوفوا بزاف شباب البنات. عطينا نشوفوا الطربوش تاعو. Voilà. مش تاعو سروالو ثاني شباب. سروالو ثاني بزاف شباب. ورينا شوف سروالو. Voilà شوفوا البنات بزاف شباب البنات. Voilà complet شحال؟ كمان على الخاص. على الخاص. اللي بدها منه تخصيص تبعت لك. تبعت لي، ابعثوا لي في الفايبر ولا الواتساب ونقول لكم شحال السومه. تبعت لكم. ما حبش يقول في ال live. ايوه ما حبش يقول على جال واحد العباد. البنات شوفوا هذا ال modèle sans manches بزاف شباب، بزاف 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 شباب. شوفوا ما شاء الله البنات ما شاء الله. واللي يعجبها كاش موديل تبعت لي، ما كان حتى مشكل. الفايبر ولا الواتساب ويخرج لكم الرقم تاعي على الشاشة وما كان حتى مشكل البنات. بالنسبة للتوصيل ثاني يوصلكم حتى لباب الدار البنات. البنات شوفوا ال rose شحال شباب، شوفوا ما شاء الله البنات style حوته. شوفوا هذا الموديل، شوفوا بزاف شباب البنات بزاف. بصحتك اختي ان شاء الله تلبسيه بالصحة والهنا يا ربي. البنات كاين معنا هذا الكراكو دار 1.5 مليون. شوفوا كاين هذا دار مليون، هذا 1.5 مليون، وهذا الغوج مليون. البنات شوفوا معنا هذا الكراكو دار 850 الف البنات. Voilà شوفوا، voilà ورينا شوفوا السروال. Voilà شوفوا، voilà دور لي نشوف. 650. شوفوا 850. Voilà البنات شوفوا معنا هذا دار 650 الف. ال vert هذا 650. شوفوا ال bleu هذا 650. Le mauve بصح لي منا شحال عبود؟ لي منا هادو؟ هادو داروا 550 من الموف. شوفوا الموف دار 550. شوفوا الموف وشوفوا هذا الموديل 550 الف البنات. شوفوا معنا la veste وحده 400 الف. شوفوا منا 400 الف ومنا 380 الف البنات، وهذو 270 الف البنات. Voilà شوفوا شوفوا هذو معنا هذا الموديل شحال دار هذا؟ 550. فيه les couleurs. Voilà شوفوا قماشها خفيف وبارد، خفيف وبارد البنات قماشها. عبود واش تقولنا في الاخير؟ نقول اهلا وسهلا فيكم، كل واحد شاف الفيديو درنا j'aime ويشارك بالمجموعة.